يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من مناحل أمير النحل على نظام الطبيعة، نظام أبو سلمان، مقدم لكم اليوم التقرير على هاي الخلية. كشفنا عليه هاي الخلية مو هذا الخميس، المفروض هذا الخميس نكشف عليه بس ما قدرنا، كشفنا عليه الخميس الماضي، واليوم السبت 3 أكتوبر 13 راح نشوف النتائج مال هاي الخلية. طبعا خلصنا من الوروار ابو الخضير، بس جانا الزنبور او الدبور الاحمر، وان شاء الله خير. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الاطار الاول فارغ. الاطار الثاني عسل وحبوب لقاح، بدت الخلية تلم عسل وحبوب لقاح من الجهة هذه. هذا الزنبور الاحمر. الاطار الثالث ما شاء الله حضنة من هاي الجهة مغلقة، وهاي الجهة ايضا حضنة مغلقة، يعني ان شاء الله اكو تحسن بالخلية. وهذا الدبور الاحمر. الاطار الرابع ما شاء الله حضنة مغلقة وحبوب لقاح، وهاي الجهة ايضا حضنة مغلقة. بدت الخلية تعيد نشاطها، لان ذيك الفترة حيل تضررت بسبب ابو الخضير، الوروار والدبور. ان شاء الله الدبور هم نسيطر عليه. هذا فارغ منه عسل قليل جدا. هذا فارغ الاطار. هذا ايضا فارغ. هذا التقرير من هاي الخلية لهذا اليوم. احنا عندنا خلايا بعد، بس هاي خلية التقرير ذنيك شوي وضحا احسن من هاي الخلية. ان شاء الله بالخميس القادم يكون الوضع احسن لهاي الخلية، وان شاء الله نشوفكم بالخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.